السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا la création d'une base de données. إذن la première des choses هو أنك من تقول ليه تبغي تكري une base de données. Donc il faut utiliser le mot create, database. Il y a d'une façon générale إلا بغينا نكريو un objet نرجعو هنا إلا بغينا نكريو un objet d'une façon générale كنقولو ليه le mot create. بغينا نموديفيو داك l'objet كنديرو ليه alter ولا بغينا نسوبريميو داك l'objet كنديرو ليه drop. اوكي إذا غنشوفو كيفاش نكريو اون باز دوني. نقولو كريات هاي شتا database. Créate database كنديرو لو نون ديال لا باز دوني لو نون ديال لا باز هادي دون فاصون جينيرال. اوكي الوغ هاد كريات داتابيز ولا كريات فيو كريات بروسيدور كريات فونكسيون فين كتدخل؟ بالنسبة هنا غادي نرجع شوية لي لونغاج اللي كاينين في SQL سيرفر في SQL بصفة عامة. SQL كاين فيه لونغاج دو ديفينيسيون دو دوني كيتسمى لونغاج دو ديسكريبسيون كيسمي ديسكريبسيون هو غالبا لونغاج de définition de données. Langage de définition de données. تفرين دي نقطة. كاين فيه كذلك langage de manipulation de données. Langage كيما قلنا langage de manipulation de données. Aucun langage de contrôle de données. Langage de contrôle de données. كاين حوايج اخرين حنا غنشوفو غير هاد لابارتي هاد لي تروا بارتي اللي عندنا. فين كتدخل هاد كريات داتابيز؟ الوغ كتدخل فين؟ في لونغاج دو ديفينيسيون دو دوني. فيها تو سكي كريات فيها 3 حوايج مهمين. غتلقاو كريات اوكي غتلقاو كريات غادي تلقاو alter وغادي تلقاو drop. 3 با بلوس 3 الحوايج. اوكي فديما من كتكون بحال هكا مثلا نعطيكم اكزامبل على كريات. كنديرو كريات كدير حداها لو تيب دوبجي. لو تيب دوبجي عقل معايا مزيان. لو تيب ديال لوبجي حرا لو نون ديالاش ديال لوبجي. صافي نون اوبجيكت. دونك قلنا كريات. اوكي كريات لو تيب دوبجي او
لو نون ديال لوبجي. بيان سور ممكن نديرو لو نون ديال لوبجي كيمشيو معاه لي بارامتر ديالو، يعني كاينين اوكي كيكون دي زوبسيون، نقدر نسميهم انا بالنسبه ليا اوبسيون، غالبا كيكون دي بارامتر تمايا على حساب لو تيب دوبجي اكريي. كنزيدو شي حوايج تسميه دون كريات، بحال مثلا عندك كريات داتابيس، تقول لي كريات داتابيس، لو تيب دوبجي هنايا هو داتابيس. تقول لي كريات تيبل، لو تيب ديال لوبجي هو طابل. كريات فانكشن، كريات بروسيدور، كريات فيو، كريات اندكس، كريات وغادين. كدير لو نون ديال لوبجي، السميه ديالو اللي بغا يسميه، ولو نون il est unique. متفقين؟ ان اوبجي ديما عنده ان نون اونيك. لما كريتي اون طابل ميمكنش تعاود نفس السميه، باسكو داك لو نون il est unique au sein ديال لا باز دوني. ميمكنش تقدر تقول له كريات تيبل طابل 1 تعاود تاني تقول لي كريات تيبل طابل 1، سي با بوسيبل. غادي يقول لك ان هاد لوبجي il existe déjà، وزيدون هو راه غادي يوقفك لان il va vous envoyer un message d'erreur. متفقين؟ إذا هنا قلنا عندنا كريات كتمشي معها لو نون ديال لوبجي à créer، le nom ديال l'objet à créer. Ok, pardon, le type d'objet à créer ou le nom de l'objet à créer suivi de quelques paramètres à utiliser pour داك l'objet. لأن l'objet مرات بحال دابا une table، donc on doit définir les champs ديالها، les contraintes etc. ماشي كتقولي table وكتمشي، non كديفينيو لي كولون. غنشوفو كامل إن شاء الله تعالى. متفقين؟ هادشي كامل كيدخل فين؟ كيدخل في واحد لو لونغاج عند SQL كيتسمى لونغاج دو ديسكريبسيون دو ديفينيسيون دو دوني. لونغاج دو ديفينيسيون دو دوني، داتا ديفينيشن لانجويج، بحال هكا غتلقاه بلونغلي كيتكتب بحالو. اوكي بلونغلي كيديروا ليه DDL. الا قلبتو لا ليتراتور اونغليز غتلقاو DDL. متفقين؟ صافي. انا اذا نبداو، يلا نبداو على بركة الله. نقولوا ليه نكريو اون باز دوني. هاي اون باز دوني هي هادي، سميناها هنا جيستيون امبلوي دي. غادي ندير كوبي كولي لهادي. اوكي ونمشيو نكريو هاد لا باز دوني. يلا نجيو هنا كولي، سميناها قلنا جيستيون امبلوي تي. حنا نسميوها جيستيون امبلوي. جيستيون امب اكزيكوتي. الا ما لقاش لا باز دوني هاد لونو لا ما لقاش il va le créer. ها هو اش قال ليا command completed successfully. مزيان. انا من بعد غندوزو نستعملو هاد لا باز دوني، كتسمى ليتيليزاسيون د لا باز دوني. ليتيليزاسيون بغيتي اي حاجه تكريها وسط ديك لا باز دوني il faut utiliser le mot use. use هذا سميه قديم، هاد use اوكي كانت من ايامات ديباس. هيا يوز غير هنايا كنا ما كنستعملوش باز دوني، كنستعملو فيشي. اوكي دونك يوز جيست امبلوي اكزيكوتي. هنا غتلاحظوا معايا هنا اون اكزيكوسيون هاد لا لين هادي juste la base donnée geste employé est devenue la base donnée en cours. هي اللي ولات عندنا la base donnée en cours. alors هاي عندنا la base donnée مزيان، استعملناها دابا ولات هي la base donnée courante ولا en cours. اذا اي حاجه غنستعملوها غدار au sein de cette base donnée. اي حاجه غنديروها غدار il va se faire au niveau ديال ديال هاد لا باز دوني اللي سميتها جيست امبلوي. صافين.
إذا غندوز نكريي لا جيستيون ديال لي زومبلويي اللي عندي أنا اش فيها. دونك غادي نرجع لو كور اللي عندي. اوكي غادي نشوف ان راه عندي في هاد عندي دي ديفيزيون. دونك دي ديفيزيون، شاك ديفيزيون عندها واحد الاي دي، عندي لو نون ديال لا ديفيزيون. اوكي و دون اون ديفيزيون ولا فيها une division contient plusieurs services où chaque service donc il appartient à une division. Ça fait. Alors le service donc نلقاو فيه des employés. Donc on va créer des employés. Ça fait. Ou les employés ont des diplômes. Ok. Donc on aura affaire à l'entité diplôme. Ou un employé, il peut obtenir plusieurs diplômes. تعرفين؟ إذن هذه الفكرة. اوكي هي هذه. Donc هذه des divisions ولا هذه des employés. Il y a des employés qui sont diplômés. Il y a ceux qui ont un seul diplôme et ceux qui ont plusieurs diplômes. Et il se peut que dans la société مثلا des employés qui n'ont pas de diplôme. L'essentiel c'est que chaque employé appartient à un service. Où le service appartient à une division. Il y a dit donc une division, donc c'est un ensemble de services. Le service contient là on trouve dans un service un ensemble d'employés. Les employés ont des diplômes. Ok. Il y a des employés qui ont plusieurs diplômes, des employés qui ont un seul diplôme et ceux qui n'ont rien. Donc des diplômes. Qui ont des tâches donc les tâches n'exigent pas de diplôme. Ok. إذا نبداو نكريو هادو اللي دوينا عليهم حنايا في اون باز دوني كيتسموا دي طابل. اش كنسميوهم حنايا دي طابل. متفقين؟ يلا نبداو نتوكلو على الله، ناخدو هاد الكود ونوريكم كيفاش on va le créer. Donc on a une division. Donc là on crée une division, donc on dit create table. Une table, ce qu'on fait, qu'on fait des colonnes, des champs. Chaque champ c'est une variable. Un nom, un type de données, une valeur. Donc, ce qu'on a une valeur, ça ferait ou une colonne, تقدر تكون لها une contrainte. Une colonne, تقدر تكون فيها شنو une contrainte. اوكي إذا غنشوفوا مثلا بحال هادي تقول لي create table ودير لو نون ديال لا طابل. قبيله كنت كنقول لكم لي بارامتر. دونك هنا نفتحوا لي بارونتيز، بارونتيز اوفرونت بارونتيز فيرمونت.
كنبداو نديرو لي كولون. شحال عندنا من كولون هنا؟ شحال من شون؟ جوج ديال لي شون. division ID ou le nom de la division. Division ID c'est le nom de la colonne. Là, il est de type entier, int, le type dialo. On a une contrainte. La contrainte là, c'est une contrainte de primary key. Là, on a une table, ok, خاصة une clé primaire. هاي درنا حنايا. ونرجعو لهاد الهضرة وندويو عليها بصفة عامة. صافي مزيان. وهنا قلنا le nom de la division. Donc le type ديالها c'est du texte. Donc c'est char, n var char. ولا taille, كتعطي une taille. نعطينا هنا 50. Alors هنا درنا une contrainte كذلك, une contrainte. Bon, هنا il n'est pas autorisé de ne pas donner une valeur. On doit avoir un nom de division. Donc on a les note nulle. Note nulle. Tu as la notion de le nul. La نعاودها معها. Et on crée, sélectionne هذا ou les exécuter. شوف نمشيو لهنا pour voir le résultat. نمشيو عند G, donc gestion amp. gestion amp. Cliquez هنا. نمشيو عند les tables. Et nous allons voir بأن عندنا واحد la table division فيها les colonnes. هي deux colonnes. Division ID ou le nom de la division. اللي خصك تلاحظ هو أن هنا كاين واحد لا كلي كتعني هادي إلى بريميري كي. أوكي. وهنا بالنسبة لي كي هي كاينة غير وحدة لحد الآن. هنا كاينة غير وحدة هنا. حيت هو كيشوف الكلي إترونجير تا هي كي، كيشوف ان شون كي اونيك سي اون كي ايتترا. يقدروا يدخلوا هنا في لي كونت حتى لي كونترانت. لك عندك شي كونترانت كدوز هنا. اوكي متفقين؟ يلا دابا نرجعو ندويو بصفة عامة على اون تاب. بصفة عامة على اون تاب ملي كتجي كتقول لي كريات. شوف كريات نزومي واحد شوية. كريات تيبل. شوف حنا لو تيب دوبجي كريات تيبل. انت هنا كتقولي راه باغي نكريي واحد العطاء. مزيان. كدير لو نون ديال نون طابل. كدير لو نون ديالك تعطي ان نون من عندك. كدير بارونتيز اوفرونت بارونتيز فيرمونت. صافي بحال هكا كتدخل لداخل وغتبدا تصوب في لي كولون. شنو اون طابل؟ ان طابل يعني ان طابلو عنده دي لين ودي كولون بحال اي طابلو كترسموه في الايامات العاديه ديالكم. ان طابلو فيه دي لين وفيه دي كولون. لي كولون on les appelle les champs ياك، و لي لين كنسميهم les enregistrements. Ok, donc une table c'est une collection de lignes et de colonnes et de contraintes. لي كونترانت بحالاش؟ بحال مثلا عندك حتى واحد لو شون. اشني اون كونترانت بعدا؟ ديجا اون كونترانت سي اون كونديسيون كنديروها على واحد لا كولون ولا واحد بليزيور كولون تسمى اون كونترانت. ولا كونترانت سي اون كونديسيون ا فيريفي. خصها تفيريفي. صافي الا ما تفيريفياتش ما غادوش لنا المعلومه اللي باغيين حنايا. مثلا نوريكم لي شون. مثلا نقول لو شون اي دي بحال هكا. تقولي لو تيب. لو تيب تقدر تقول لي انت انتيجر. تقدر تقول لي ان تيب مثلا شار كاركتر. هنا كاركتر تقول لي 5 كاركتر. خص يكونوا 5 ديال لي كاركتر. تقدر تقول لي ان شار فارشار و ان فارشار. كلهم هادو
دي تيب واخ. كاين لو تيب اخر اللي ممكن تقول ليه مثلا، نقولوا لو تيب مثلا عندك واحد لو شون اللي هو دات نيسونس. هاي دات نيسونس نسميها انا دات نيس. دات نيس تقول لي راه دات الي ديت او دات تايم. اوكي لو تيب ديت. زيد كاين عندنا لو تيب مثلا سيتوياسيون فاميليار، تقدر تقول لي الي دو تيب بيت. لو تيب بيت شنو هاد لو تيب بيت؟ لو تيب بيت يعني شي حاجه اللي فيها 0 و 1 true false true false هو لو تيب بيت. اوكي كاين عندك كذلك النوتر تيب مثلا بري لو بري. اوكي تقدر تقول لي ديسيمال. ديسيمال ياك شحال بغيتي مثلا 10,2 c'est un type décimal. ok يعني avec deux chiffres après la virgule. زيد كاين عندنا لو تيب مثلا float. كاين لو تيب ريال لو ريال. كاين لو تيب دبل. كلهم دي تيب هادو متفقين. اذا نرجعو لأون طابل كيما قلت لكم فيها دونك عندنا لا كولون لو نون ديال لا كولون لو تيب ديال لا كولون. راك شفتو كاينين بليزيور تيب. داكشي راه اللي قلت لكم انا راه كاين بليزيور تيب. كاين ليماج كاين كذا كاين بزاف ديال الحوايج اللي كيدارو تما. حنا دوينا داكشي مقتضب. زيد لو تيب وكت ان شون اون كولون مثلا بحال مثلا بري لو بري. غتقول ليه مثلا ديسيمال. اوكي تقول ليه مثلا 10 2 ولكن خاصو يكون بوزيتيف. خاصو يكون بوزيتيف. الوغ كي غادي نديرو ليه هاد القضيه هنا ما غنتحكموش فيها. اذا غتقول ليه تشيك. هنا غتجي يقول لي تشيك. شتيها تشيك شنو هو بري. هاد بري غتجي هنا تاخد لو شون ندير تشيك نقول ليه لو شون مالو doit être strictement positif. اذا حطيتي له لا كولون حطيتي لو تيب ديالها et en même temps tu as ajouté واحد لا كونترانت على هاد لو شون بري. يعني مش هو غير مسموح باي قيمه. يقول لي لا لي فالور كو جاكسبت ديال لو بري lors de la saisie. غتبغي تسيزي واحد مثلا واحد الارتيكل اوكي وتعطيه لو بري ديالو. هو لو سيستيم il va vérifier هذاك لو بري ديال الارتيكل est-ce qu'il est positif. Si il ne l'est pas, donc il va vous générer un message d'erreur. انت غتخدم هاد التشيك غتخدم هادي lors d'une insertion ولا lors d'une modification. تبغي تبدل لو بري ديالو غتبغي تبدلو غادي يقولك رد نو هاد البري لي نيجاتيف جو لاكسبت با. متفقين؟ دونك باش ما يكونش الفيديو طويل دونك غادي نكمل انا في الفيديو اخر هاد الهضره ان شاء الله تعالى. يلا نتلاقاو في فيديو اخر.